سيد الوالي نطلب منك تجي تشوفني، تجي تشوفني هذه الكرامة تاع المواطن وين لحقت؟ وين لحقت هذه الكرامة تاع المواطن اللي هدر عليها الرئيس تاع عبد المجيد تبون؟ وين لحقت؟ وين راني؟ كيف راني داير؟ كيف راني داير سيد الوالي؟ هذه هي كرامة تاع المواطن، هذه هي كرامة، وهذا هو المعوز، وهذا هو الانسان اللي ما عندوش، والمواطن هذه هي كرامة تاع المواطن، يفترش الارض ويتغطى بالسماء. هذه هي سيد الوالي، نطالب بحضورك، بحضورك.